كلشي فين كيدخل تما لقيت شي حاجة ديالها. السلام عليكم. سي يوسف، سي يوسف، هذا راسي. هذا راه سي يوسف، راه كان صاحبي. لا، ماشي صاحبو، لا، ما يكذبش عليكم، انا كنت المتعلم ديالو. لا، خلينا. لا لا لا. كنحشموها صاحبي. والله سيدي لا، المعلم ديالو، انا المعلم ديالي هاد السيد، اقسم بالله لا، هذا المعلم ديالي خيرو كثير عليا، اقسم بالله لا فضلو كثير عليا، فضل الله، فضل الله تعالى. لا لا، كلشي ديال الله خويا. الله شوف يخليك يا رب. حنا خويا يوسف راه خوت. الله يعمرها. راه صافا. الانسان راه لا تعاونتي مع خوك وشتي بخير وعلى خير، راه الله سبحانه وتعالى تيعاونك. الله لا لا. يعمرك لا. والله الاخوان، هاد الدري الله يعمرها شجرة ومرض. وشوف، والعز عليا انا هو في واحد الحاجة اللي زوينه، هي مرضي الوالدين، وديما مرضي الوالدين راه ما تيخسروش الله، راه الله هي تيزيدك الله، تيزيدك في الرزق. هاد الدري توفيق. نعم. نعم، قول لهم نهار جيت هنا كيفاش سكنتي هنا وخا كنتي تقول. هاد الدري جا هنا السوق وجا مسكين بيترزق، على اساس انه بيترزق الله بحالو بحال الناس، ماشي جدو انا، يعني رزقوني جابو السوق. جا وقع ليه واحد الفلاش مع واحد الدري مازال ما كيعرفوش. دخل السوق، واحد ال plan، يعني plan اي واحد تيوقع ليه، يعني واحد ما تيعرفكش راه ما يمكنش يتعامل معاك مزيان. تعامل معاه مزيان، ما تعاملش معاه مزيان، وكان بيتقلق منه. قلت ليه شوف اخو يوسف، قلت ليه ما تقلقش، ديما وسع خاطرك، وراه كلشي غادي ان شاء الله يكون زوين. راه قلت ليه واحد الوقيته بيولي هذاك السيد بيولي صاحبك، وفعلا تا هو الحمد لله الخاطر ديالو واسعه، ما تقلق ما والو، مشى في حاله. ولا الدري في السوق تيخدم وتيمشي مع الناس، يتعرف مع واحد بشوية كذا كذا، تعرف عليه، ولا دابا هذاك السيد صديق ديالو، كيبيع ويشري معاه ويدخل عنده دابا ويضحك معاه. وتنجي دابا تنفكرو تنقول ليه شتي هذاك النهار كنت قلقتي، كون خرجت من السوق ما دير والو. واش كاينه الهضرة خويا ولا لا؟ ودابا الحمد لله الامور كي دايرة. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. يعني الحمد لله الامور غادية زوينة بخير وعلى خير، تيترزق على وليداتو، تيصور طريفه الخبز، وتحسنت الامور وغاديه قدام ان شاء الله، غادية تتحسن. وراه ان شاء الله الانسان باكا يكون صبور، يكون فيك الصبر، ما تكونش تتقلق. راه لا بغيت تنجح في الحياة ما تكونش تتقلق، كنت تتقلق راه غادي تمرض وتريح، ما باقي تخدم، ما باقي دير والو. هذا الشيء الخوت راه تنقولوا للناس باش ان شاء الله اي واحد يكون عنده الخاطر. لا عنده الخاطر بغا يخدم، لا عنده الخاطر بغا يخدم. واش تغيرت الحياة مزيان ولا لا؟ لا، اللهم لك الحمد. غادي الامور زوينة الحمد لله. يعني هادشي الاخوان. ورفضوا طلعوا نقول هذا رجع السي كعيته المعلم تاع السوق، ماشي معلمي انا، هو راه هو اللي مؤسس السوق كاملو، ولكن المعلم ديالي انا. هذا شوف. وهادشي انا اللي والله العظيم داكشي كنبغيو للناس، يا ربي يرزقوا لينا. ايه داكشي اللي كنبغي انا، بعدا تنهضر على راسي انا، داكشي اللي كنبغي للناس الله يعمر ربي يوصلوا ليا. كنبغي الناس يكونوا راه باش ما شتي خوك بخير وعلى كاين خير. الحاج كعيت، هادشي كله كاين. ها واحد السي ياسين، ها هو السي ياسين، تا هو راه صديق ديالنا، وراه راه صديق ديالي من قبل، يامات كنا تنديروا سوق الجلد، ياك اخويا ياسين؟ كيما قال لك الدنيا تما باقي تشوف هذوك الناس. ما بقيتش تمشي. هاد الدري اخوتنا راه كان صاحبي، صديق ديالي ياما في الطفوله، كنا تنبيعو نشريو في واحد في داك الشيء ديال الجلد، وخرجنا من تماك وعاود خرج هو مسكين وعاود وصل عليا، ولات القضية كي كانت النهار الاول. راه صديق ديال الطفوله، والله يعمرها شجره. والانسان راه غادي بخير وعلى خير، بنادم تيخدم على وليداتو. انا عز عليا هو اللي تيكون تينوض تيخدم على وليداتو، تيكون بخير وعلى خير، ما تخصو حتى حاجة الحمد لله. ويكون عند الانسان يبغي الخير لخوه باش يرزقوا ليه. والله العظيم الاخوان وبغيتو الخير، اللي تيبغي الخير لخوه راه تيوصلوا ليه الله. وكاين وهادشي وعلى خير ذلك. ها السيد ها هو كاين معنا، راه تا هو مسكين راه بدا من ال zéro وغادي والحمد لله راه بخير. Triporteur، triporteur. من triporteur، ودابا راه باقي تركب ال triporteur. ركب لي اخويا، الله يعمرها شجرة triporteur. والله العظيم بدا من triporteur ودابا الحمد لله راه غادي مزيان والله يسهل عليه. ولكن راه ولد الناس، راه ولد الناس، راه تيوصل. وهذا السيد تا هو مسكين راه صاحبنا، كان في سوق الجلد وراه ولا خدام تبارك الله، تا هو دار الطوموبيل ديالو، راه خدام غادي بخير وعلى خير مولا وليدات، والله يعمر ربي يسهل على الجميع. شي دعوه للاخوان. امين، الله يسهل. اللي ما عندوش. اللي ما عنده لا يجيب لي يخدم، الله يسهل عليه. ايوا هادشي اللي نتمناو من الله، نتمناو من الله تيسير للجميع. اخوان ان شاء الله راه ديما راه كما عودناكم، راه تنقولوا اللي في القلب، والله العظيم راه اللي في القلب تنقولوا. راه كاينين دراري بزاف ولاو بخير من هذه الحرفة هذه. والانسان حنا شوف اي حرفه الانسان يديرها يخدم فيها ويسر الامور، الامور تمشي بخير وعلى خير. السلام عليكم سي يوسف، السلام عليكم، الله يعاونك. الله يسهل.